هل يمكن ل5 رجال فقط بلا جيوش ولا عروش أن يغيروا مصير ملايين المسلمين في شبه القارة الهندية، في مواجهة الإمبراطورية التي لا تغيب عنها الشمس؟ برز عمالقة المدرسة الديوبندية الشيخ قاسم النانوتوي، العقل المدبر الذي حول التعليم إلى خندق للمقاومة وتأسيس الهوية، والشيخ رشيد أحمد الكنكوهي، الفقيه المجدد الذي لا تزال فتاواه مرجعا للملايين حتى اليوم. أما شيخ الهند محمود الحسن فقد زلزل عرش الإنجليز وسجن في مالطا ليعود رمزا للجهاد السياسي، بينما كان حسين أحمد المدني صوتا هادرا للحرية، مؤمنا بوحدة الوطن ضد التقسيم. وأخيرا أشرف علي التهانوي، حكيم الأمة الذي داوى القلوب وجمع بين الشريعة والتصوف. هؤلاء الرجال جمعوا بين السياسة والفقه والروحانية في آن واحد. سؤالنا لكم: بين المجاهد السياسي والفقيه المجدد والمربي الروحي، برأيك أي هؤلاء العمالقة كان أثره هو الأقوى والأبقى حتى يومنا هذا؟ شاركنا في التعليقات.